بسم الله الرحمن الرحيم وبالحق ويقولون
قل ادعوا الله
وقل الحمد لله وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له وكبره تكبيرا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم وأنت حل بهذا البلد لقد خلقنا الإنسان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم
أيحسب أن لن يقدر عليه يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين فلقد فك رقبة أو إطعام في يتيما أو مسكينا ثم كان من الذين آمنوا صاروا بالصبر وتواصوا
أولئك أصحاب صدق الله العظيم. الفاتحة.